حبيبتي شبيج؟ حبيبي والله ما ادري، احس روحي ضايجه. سهله، هسه راح اوديك للدكتور وان شاء الله نعرف طيبتك. يلا حبيبي. السلام عليكم دكتور. وعليكم السلام، تفضلوا. دكتور، مرتي مريضه. اي ابني سهله، بس خل تستريح المدام. المدام؟ قلت يا المدام، وين ادري؟ انت المدام، بس استريحي على الكرسي خل نفحصك. يلا حبيبتي قعدي. الحلو شنو جاي يحس؟ دكتور احترم نفسك، ترى انا زوجتي. اي ابني العفو، زوجتك شنو جاي تحس؟ دكتور والله ما ادري شو، 24 ساعة ضايجه. 24 ساعة ضايجه. هاك ابني هاي الورقة وروح جيب لنا هذا العلاج. اي دكتور، راح اجيب لها على السريع. دكتور والله ما ادري شنو، شو طول ال bandage. ابني مرتك مو ضايجه؟ اي دكتور مرتي ضايجه، بس ال bandage شنو هذا؟ ابني كتبت لك هذا ال bandage، لف على خصرك وارقص له.